صح فطوركم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من ال couloir. ضيفنا اليوم خفيف ظريف ويخاف من اللعب الصحيح، خلى الكوزينات وجانا لل couloir. نشوفوا مع بعضنا وش صرا معاه. نقول لك عامي خدام هذا يتمرق sérieux. صح انت ملي تضرب sérieux. خفت عليك علاش. ضحيتنا الثانية في ال couloir معروف بالطارطار وجانا déjà retard. نشوفوا مع بعضنا امين بونوغاز وش صرا معاه. Ça va, ça va. لاباس انت لاباس؟ جيبوا له الماء. ما جاتش فيك الكهرباء. انت على بالك. انت كيما الرياضي.